السلام عليكم مشاهدي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم بغيت نقدم لكم واحد الوصفه اللي تجي غزاله سهله، تقدروا ديروها في هكا خفيفه في العشاء او لا في الغدا اللي هي المكرونه بلا صوص بلانش بالصلصه البيضاء والدجاج وشامبينيون. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، ودابا يلا هو نوجدوها. بالنسبه للمقادير ديال لي بات بلا صوص بلانش، عندي هنايا نص كيلو ديال هذه اللي دايره هاد لي بات اللي كتكون طويله بحال هكا، هاد المكرونه اللي طويله هكا. تقدروا ديروا اي نوع ديال الباستا بغيتو. عندي هنايا شامبينيون، انا عندي هنايا شامبينيون طري، الا ما عندكمش تقدروا ديروا المعلب. عندي هنايا بصيله قطعتها مربعات هكا، بصيله صغيره، زيت الروميه، زيت المائده. عندي هنايا صدر ديال الدجاج اللي قطعته مربعات صغيورين بحال ما هكا، وشويه درتو هكا طويل، شويه قطعتو هكا دي طرونش طوال، مع واحد الرويس ديال الثومه، فخوماج غابي، فرماج احمر محكوك، مليحه، وشويه ديال الكوزه، البزار بيض. عندي هنا شويه ديال البزار بيض، تقدروا تعوضوه بالابزار العادي. عندي هنايا السيترو ديال لا كريم فريش ديال الطبخ الغير محلات، الزبده. ودابا ندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه غنديرها هي، انا عندي هنايا دايره الماء غنديرو يسخن، غندير فيه واحد شويه ديال زيت المائده وشويه ديال الملح باش غادي نسلق فيه ديك هاد المكرونه. غنخليه يسخن ونديرها فيه. وفي مقلاة غادي ندير شويه ديال الزيت المائده، وغادي ندير الزبده، واحد شويه ديال الزبده، نخليها تذوب. وغادي ندير فيها هاد البصيله، هذه هي الاولى اللي غادي ندير تشحر. هنايا قرب باش يبان لكم، فوالا هكذا. ذوبوا ديك الزبيده على هذا الشكل هكذا. وغادي ندير ديك البصيله باش تشحر. عرفتوا هاد الطريقه هذه كتجي بنينه بزاف، كيبغيوها الكبار والصغار، حتى الوليدات كتعجبهم بزاف. بهذا الشكل نخليها تشحر. هاد البصيله هذه خاصها تشحر مزيان تتبان لكم دبالت عاد. المهم انا غنخليها دابا كما قلت لكم تشحر تدبل، وغادي نرجع باش نكمل معكم. هنايا هي البصيله ديالتي شحرات كما كتلاحظوا، والماء هنايا ها هو طاب. غندير عليه ديك المكرونه باش تطلق بهذا الشكل. وغنخليوها تسلق. والبصيله كيف ما قلت لكم ها هي تشحرات ليا. دابا غندافع عليها ديك طريفات ديك المربعات ديال الدجاج حتى هما يتشحروا معاها بهذا الشكل. وغادي ندير مليحه، ردوا البال مع الملحه لان مازال غادي نديرو ديك فروماج غابي، فهو تيكون اصلا مالح.
نطيحها شي شويه بهذا الشكل. نزيد واحد شويه ديال الزبده وغادي نستعمر التحريك هكذا. الدجاج راه دغيا كيطيب. غندير دابا هاد الشامبينيون باش يطيب حتى هو راه كما كتعرفوا دغيا كيطيب. بهذا الشكل غندير شويه ديال داك البزار البيض، ما نكثرش، شويه وصافي. ترويحه غزاله في الحقيقه. انا غنشحر هذا الشيء مزيان حتى وكان ديك الدجاج يطيب والشامبينيون حتى هو يبان يطيب، ونرجع باش نكمل معكم. كما كتشوفوا ها هو داك الشامبينيون وداك الدجاج دخلهم الطياب. هنا غناخذ نقيله غندير فيها ديك الزبده هكذا، نخليها تذوب، وغندير واحد النقيطه ديال الزيت على هذا الشكل. وغناخذ هادو الدجاج اللي قلت لكم قطعت هكا طويل، غنديرو هنايا. هذا غنزينو به من الفوق. الوغ غادي نحك عليه هاد الرويس ديال الثومه هكذا. بهذا الشكل غندير عليه شويه ديال داك البزار البيض، طريقه ديال الكيكوزه، صافي غير طريقه. قلت لكم على واحد الريحه طلعت في النار غزاله. غنخليه يتقلب داكشي. سمحوا لي نسيت الملحه، وغندير مليحه. وهنايا غندير دابا ديك لا كريم فريش، ديك القشده الطريه كما قلت لكم ديال الطبخ، ماشي اللي ديال الحلويات كذا. بهذا الشكل وغادي نخلط. دابا غنحك عليها الكوزه، نحكو عليها شويه ديال الكوزه. طاحت ليا صافي. غنخليها تغلى وغنرجع باش نكمل معكم ونكمل الطياب لداك الدجاج.
هنايا ها هي لاصوص طابت، ودوك الطريفات ديال الدجاج حتى هما طابوا. المكرونه طابت صفيتها، دابا غادي نديرها فوق في هاد لاصوص هادي هذا الشكل. ونخلط، وغادي ندير داك الفرomاج غابي حتى هو بهذا الشكل. وغادي نخلط، نطفي دابا البوطه، غادي نحطو في صحن التقديم ونرجع باش نوريكم الشكل النهائي. وهذا الشكل النهائي ديال المكرونه بلا صوص بلونش، كتجي غزاله في الحقيقه، المذاق ديالها رائع وكيحماقوا عليها وليدات الصغار. حطيتها بهذا الشكل ودرت دوك الطريفات ديال الدجاج اللي درنا بوحديتهم. هنايا ديك الفرomاج فومي، درت واحد جوج طريفات كيتواسى المذاق ديالو معاها. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه بالتاكيد. خليوا لي في التعاليق الراي ديالكم. مع السلامه، الى فيديو اخر ان شاء الله.